صحراوي، انا مو عندي مؤسسة مال خيرية مال فقره، هاك فلوس شراكة واطلع برا خلي يفيدونك الفقرة. عبودي اجا بابا. هلا بابا حبيبي. هلا بابا، اجا العيد، شو كنت تشتري له ملابس؟ بابا مو هسه اشتري كم بعدين. بابا جماعتنا كلها جابت ملابس بس انت ما جايب لنا. يلا بابا امشونا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما تقولي وين صرت؟ ليش تأخرت؟ مو قلت راح اتغدى واجي وانت تدري بان عندنا موسم وعندنا شغل. محمد ما تقولي شنو سالفتك، اكلتني وبلعتني، اتغديت وارتاحت شوية وجيتك، ما تقولي صار؟ يلا يلا تعرت ابوي القراض هوس يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. حبيبي ايش قد اسعار البديات؟ حبيبي البديات على 20. حبيبي ما يصير بدي 25 سهل لنا امر. حبيبي هو البدي ب 20، شلون اعطيك اثنين ب 25؟ اذنا حبيبي. حبيبي السلام عليكم. السلام حبيبي. حبيبي شلون سعر؟ حبيبي هذا 20 موديل جديد. وهذا القميص؟ هذا ب 25. وهذا البطل؟ ب 20 سيت كامل يخبط. 40 صارت تدلل 40 40. حبيبي كانت كذا بخير بالعافية. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله حبيبي. حبيبي بديات شلون اسعارهن؟ سهل اخوي وتدلل. اخوي محمد اخوي واحد ارتاح وانا اتعامل ويا الولد. حبيبي لازم اعرف السعر عمود اقلب براحتي. حبيبي سهلة يا حبيبي. هسه هذا ايش قد سعر هذا؟ حبيبي هذا ب5. شعراوي ب5 شنو؟ محمد مالك شغل، انا قاعد اتعامل ويا الولد. يلا يلا تعامل تعامل يلا. حبيبي ايش قد اسعار هذني؟ حبيبي هذني اسعارهم يصير 20,000. شايف كل الخير حبيبي. الله يوديك حبيبي. حبيبي اهلا وسهلا حبيبي نورت. شعراوي بايع البطلونيين بديين ب 20,000 صدق كذي وين صايرة هاي؟ محمد انت ما تعرف سالفة هذا الولد، وانا جاي بطريقة للمحل سمعته. انا ما عندي بس هاي 25، ما اعتقد تكفي الكام، راح اجيب لكم كل واحد بدي. وانا ما ردت حاجة قدام جهالة وبعتها له برخيص. انا مالي شغل، محتاج ما عنده فقير، احنا اسعارنا ثابتة، البدي ب 20 وبطلون ب 20. انت قاعد فقير محتاج وما ساعدته، لا شو تريد الله يرزقنا؟ هاي شعراوي، انا مو عندي مؤسسة مال خيرية مال فقره، هاك فلوس شراكة واطلع برا خلي يفيدونك الفقرة.